اللي كان باين صداقة صادقة غالبا كان مجرد قرب، وجع مألوف، وحدود مشتركة. أول ما تطلع من الواقع ده من غير قصد بتسلط نور على اللي هم ما عملوهوش. مش ذنبك، بس بيبقى مشكلتك. عشان كده النجاح ساعات يحسس بالوحدة، مش لأن الناس بتختفي فجأة، لكن لأن الطاقة بتتغير. نموك بيجبر غيرك يراجع اختياراته، وبعضهم بدل ما يستلهم يستخدم تقدمك كسلاح. يبدأوا يعيدوا كتابة قصة نجاحك. كان محظوظ، اتغيرت، شايف نفسه علينا. التعليقات دي غالبا مش من أعداء، لكن من ناس كنت واثق فيهم. النجاح مراية، ما بيغيرش الناس، بيكشفهم. في ناس هتفرح لك بصدق لأنها مؤمنة إن في مكان للجميع فوق، وناس هتتظاهر، يبتسموا وصمتهم يدوي، يقولوا مبروك بنبرة مصطنعة ويتكلموا غير كده ورا الأبواب. الأصعب إنك تكتشف إن أجمل ذكرياتك كانت مع ناس مش قادرين يتحملوا مستقبلك. بس ده تمن النمو. النجاح محتاج نضج عاطفي، وساعات معناه إنك تقبل إن مش كل الناس هتكمل الرحلة معاك. في ناس دورها كان موسم وبس. ناس كتير عايزة تشوفك تنجح بس مش أحسن منهم. لما إنجازاتك تزيد يحسوا إنهم اتسابوا، يسألوا نفسهم ليه حياتك أسرع، وليه بتوصل لقمم ما وصلوهاش. في دماغهم نجاحك يبقى ظلم، وبدل ما يسألوا إزاي يطلعوا ينسحبوا. مش لأنك غلطت، لكن لأنك عملت صح. وعشان كده اللي وعدوا ما يمشوش ممكن يكونوا أول ناس تختفي. غيابهم مش دايما واضح، يبان في إنهم ما عادوش يسألوا عليك، ولا يدعموا شغلك، ولا يشركوك في لحظات كانت مهمة. مش هيواجهوك، هيقطعوا بهدوء، واحدة واحدة، لحد ما تكتشف إنك عديتهم وهم ما قدروش يعدوك. من أكتر الحاجات اللي اتفهمت غلط في الحياة فكرة إن الناس هتدعمك أكتر وإنت واقع. المفروض كده، بس الواقع أبرد. الدعم والإعجاب والتقدير غالباً ما بيظهروش وإنت في القاع، بيجوا لما ما تبقاش محتاجهم. الناس بتحترم القوة مش المعاناة، بتتلم حوالين النجاح مش الألم. مش قسوة، لأن معاناة غيرهم بتقلقهم. أغلب الناس ما تعرفش تتعامل مع المكسور، ما تعرفش تقول إيه ولا تعمل إيه، ولا تساعد من غير ما تتضايق. ألمك يبقى غير مرئي، مش لأنه بلا معنى، لكن لأنه بلا قيمة في مجتمع بيكافئ بس الانتصارات اللي باينة. الضعف يقابل بالصمت، مش لأنك ما تستاهلش الإنقاذ، لكن لأنهم مستنيين يشوفوك هتنقذ نفسك ولا لأ. عايزين يشوفوا هتعمل إيه لما محدش يجي. عايزين يشوفوا عندك قلب تكمل حتى وانت محشور في الزاوية. أول ما تبدأ تقوم، وأول ما النور يرجع لعينيك، يرجعوا مش عشان ينقذوك، لكن عشان يرتبطوا برجوعك.